Nujud Ali was just an 8-year-old child when her father arranged for her to get married. She was one of 16 children. She loved school and playing games with her brothers and sisters. حصلت لي قالوا زواجه جابوا لي ملابس وأدوات لبست أنا وراحوا بي سووا لي الميك اب وأنا حتى صغيرة كنت فرحة بالأشياء هذه بس مش عارفة إني زواجة أو إني معنى زواجة. The man she married was 3 times her age. He was a delivery driver who lived in a distant village. Nujud's father made a deal with his family. أنت ليش زوجت نجود؟ والله زوجت أنا من ظروف حكمت علينا. وكانت الحالة متعبة ولا حد وسع. There's something very different about weddings in Yemen. At celebrations like this, the groom is front and centre, but you don't see any women, not even the bride. And when the bride is a child, she's locked away, sometimes not sure what the celebrations are all about. جالسين يتكلموا ويفتحوا المسجلة يغنوا لما المغرب كل واحد يرجع على بيته وأنا كنت أقول ليش ترجع البيت قالوا خلاص أنت دحين مزوجة ما عاد ترجعيش البيت كنت أقول لهم ليش قالوا خلاص أبغى أتزوجش قدر ما أنت ترجعيش. Nujud's father was following a very common practice in Yemen. Parents arrange marriages for their children when they're very young. بس ما فكرت بأنه هذه الطفلة اللي هي نجود بأنه عمر 8 سنوات لما راح يدخل فيها الرجل راح يسبب لها جروح؟ أنا فكرت أن أم قالوا لي لم يدخل عليها بشيء إلا بعد مدة طويلة. عند البلوغ؟ عند البلوغ أيوه بعد ما تبلغ بسنة. وما فيها الرجال ما يعني ما بزها ولا احترمها ولا احترمنا. اعتدى على جنسيا في ليلة الدخلة كان غصب عني لأنه كنت أنا وأمه وأخته ومرات أخو جالسين فمرات أخو خرجت بقيت أمه وأخته فاعتدى علي كان يقول ما في الله أن أنتِ الآن كنتي مرتي خلاص. أمه موجودة كانت لما اعتدى عليك جنسيا؟ أي لأني أمه كانت ماسكالي. مسكاكي؟ مسكاني هكذا. وأنا طبعا كنت بين صحيح بس ما في حد مني يجي يساعدني. Under Yemeni law, there is no crime of marital rape, and Nujud had no help from her family. They told her she now belonged to her husband and had to face up to her duty. أنت بذاك الوقت كنت تبكين وتصرخين؟ كنت أصرخ على صوتي، كنت أبكي، كنت يعني إنه بترجاهم. بس ما حد شيء، قالوا خلاص أنت الحين مزوجة، من حقك إن أنت تصيحي أو إن أنت ترجعي أي مكان. Nujud's mother Samir believed that the marriage would ease the burden on their family and give her daughter a better life. زوجناها حكم علينا الظروف الحالة متعبة لا قدرنا نعقل لا قدرنا نشرب لا قدرنا نكسي لا قدرنا شيء قلنا نزوجها تعتزلها الله معاها بتخففوا من الجهة. Despite her pleas for help, Nujud's family turned their back on her. They said she had to honour her marriage and avoid shaming the family. كنت يعني في أمل إن أهلي طبعاً إنهم يخلصوني من الزواج. فما كان يعني ما فيش أمل فيهم. ورغم كان أملي كبير ورحت عند أبي، رحت عند خالي، رحت عند عمي ولا في حد إنه يساعدني. فأنني قلت قد رب مني أروح بنفسي قد رب مني أساعد نفسي أحسن ما يساعدوني. With extraordinary courage for a 10-year-old, Nujud set out to end her misery. Choosing a moment when her husband wasn't looking, she made a bid for freedom. أنا هربت ورحت تواصلت بس وبعدين تاكسي قال لي صاحب التاكسي وين تشتي؟ طلع اشتي المحكمة يقول لي أي محكمة؟ قلت المحكمة وخلاص مش عارفة إيش اسم المحكمة. أخذني للمحكمة وجبت. Nujud arrived at West Sana's courthouse
where she sat sadly wondering what to do next. There was a strong possibility the court would decide Nujud was a runaway and return her to her husband. Instead, she met a judge who was astounded by her age and her courage. بدأت تحكي لي قصتها. استغرب أكثر، معقول ما حصل؟ تم ايش اللي تم؟ قالت حاجة سوداء، يعني تستحق تقول الدخول وما يعني لفظ نقول كلام اسود معناته شيء مش حلو. يعني الدخول. خلاص لا تقلقي، من معك هنا؟ قال جيت من نفسي. When the families gathered in court, the judge told them that under Sharia law, the marriage was legal. But he declared the husband should have waited until Nujud reached puberty before having sex with her. So he granted her a divorce. إذا استقرأنا القانون اليمني فهو لم يشترط سنا معينا للزواج، بما معناه أنه يمكن أن يجوز إجراء عقد الزواج ولو الطفل أو الطفلة صغيرة، ولكن هنا يجب أن نفرق بين شيئين، بين إجراء الزواج وبين الدخول في الزوجة أو يعني الدخول في الزوجة. زين، أريد أسألك سؤال، جاوبني بصراحة. أنت مذنب أم غير مذنب بالزواج؟ بزواج البنت مذنب، ذنبت وهو ذنب الفقر. السبب هو الفقر؟ السبب الفقر، ولا ما أنا مزوج لها. هذا السبب. زين، تفكرين تتزوجين؟ لا أنا طول حياتي من ما حصلت على طلاق نهائيا إني أتزوج، لا أفكر في أي شيء إلا فكرة الزواج هذه شايلها عن رأسي، عن أفكاري. Ghadia Ali is another young Yemeni girl whose father planned to marry her off to a much older man. She was just 12 and he wanted to use her dowry to pay off his debts. Ghadia refused. ولما أنت رفضتي شو عملتي بعد الرفض؟ قال لي والله لا يقتلني. يقتلك؟ البنت غصبتها، قلت لها ما بلا توافق ماشي اقتلها. أنا قلت لها كذا، قلت لها ما توافقي اقتلش. قالت بعدك ما تقول. اتصلت بعد عمتي وانسابي قلت لهم يجوا يحضروا بالعرس. وصلوا طوالي خلوا لها وقت الزفة، لقطوا البنت برا. خوالها؟ خوالها البنت. لقطوها وقت الزفة. Ghadia's wedding turned into an ugly family fight. Her maternal uncle turned up, determined to prevent the marriage. أنا ما علمت بالعرس إلا يوم العرس كان مع من الظهر. وصلت لعند بنتي أقول لها ها يا بنت ما ليش حتزوجي؟ قال لي يا خال والله ما اشتش زواج، ما أنا أبي غصبني. قلت عن والدي كيف يغصبش؟ يغصبش وأنت في هذا السن؟ طيب اتصلت به أقبل، ما لك تغصب البنت؟ ما صارت مشادة كلامية، معركة بالسلاح؟ لا جو مسلحين ويدار وقال لي منهم ما وقعوا خبطوني هنا في البيت والكل. ضربوك؟ ضربوني قالوا ليش ازوجها؟ قالوا ليش تزوج البنت جاهله؟ تزوج البنت جاهله يا كلب يا مدري ما. قلت والله يا اخي ما يشوف انكم ولا واحد ينقذني ولا اي حاجه. In the end, the case came down to a legal argument about money. Ghadia's prospective husband had paid a large dowry and he wanted it back. The court had to decide whether the marriage was a valid contract. يا سيدي أنا محامي الزوجين. يا سيدي نشتي نلفت انتباهكم بأنه لم يتم العقد إلا برضاء البنت واختياره وبصمت. وبعدين الأب هو الذي حضر إلى عند موكلنا وطلب منه انه لو رغبه انه يزوج بنته. هو الاب اللي حضر بدايه. ابوها جاء عندي انا اتزوجك والدل اللي يعقد وعقدنا وهي وافقت وبصمت ما حد يجبره. سائل اللي عقد القاضي قال انت موافقه ايه؟ قال لي يلا بالصمت. بصمت ودينا شهود.
العرس عليا كله. هذه إجراءات قانونية وتبع القاضي فيها. هم طلبوا اليمين وإحنا. خسرت وأخواتي كلهم يخسروا. كم خسارة؟ While the lawyers argued, Gadir waited outside the court. A child caught up in an adult world beyond her understanding. فهي ضحية من كثير من الضحايا الموجودين في اليمن بسبب الحالة المادية للأسرة. غدير زوجت لأن أبوها كان متدين مبلغ 300,000. تم تزويجها هي وأختها. أختها أيضا هي قاصرة. زوجت الثنتين قام الأب بسداد الدين الذي عليه وزوج البنات. Gadir no longer lives with her husband, but while the legal argument continues, her divorce has not yet been granted. In Yemen, the Human Rights Watch estimates that more than half of all young girls are married before they're 18. Marriages of girls as young as 9 or 10 are common. 4 years ago, the Parliament attempted to pass legislation making 17 the minimum age for marriage. But it was blocked by members of the opposition party, Yemen's Muslim Brotherhood. لا يحق لأي واحد، لا للرئيس ولا لمجلس النواب ولا لأحد من البشر أن يحدد شيء أباحه الله. Sheikh Mohammed al-Hazmi is a member of Yemen's parliament and an Islamic scholar. الإسلام لم يحدد سن الزواج. لماذا يبحثون عن شيء لا يعتبر مشكلة؟ لماذا يعملون من شيء مشكلة وهو ليس مشكلة؟ يعني أنا أشتي أسأل لماذا يعني لماذا فقط الزواج المبكر مشكلة؟ Nujud's divorce made her an international celebrity. The media spotlight transformed the life of a shy 10-year-old girl. An American fashion magazine staged a glittering awards ceremony in New York, where Nujud was declared Woman of the Year. A book about Nujud became an international bestseller, and the royalties were put towards her education and a new house for her family in Yemen. أنت وأختك؟ إيه. هاي خاصة فيكم. إيه نقعتنا دائما. راضي عن أبوك بعد اللي سواه فيك؟ أنا صراحة إذا قلت إني راضي عنه بكون بكذب، بس ما أنش راضي عنه. ما راضي؟ ما أنش راضي عنه. لسه مجروحة من الداخل؟ لساتي مجروحة وكل ما بنشوفه بتألم. Nujud's younger sister Haifa is not sure that her father has changed his ways. She's frightened that he might try to arrange a marriage for her. الذي شفته في أختي أنا خلاص اندهشت، أنا ما أشتيش. زين لو حصل معاكي نفس الشيء شو بتعملين؟ شو بعمل؟ يعني أنا ما عاد بجلس عنده، بهرب. تهربين؟ لأنه ما تريدين تتزوجين. صح. بعد هم راح تعيد الكرة مرة الثانية وتزوج وحدة من البنات وهن صغار؟ لا ما عاد تزوجت أبدا. ما تزوجت؟ أبدا ما عاد أتزوج إلا من فوق 22 سنة. شو أمنيتي بالحياة؟ حاليا ما فيش أمنية، بس حاليا حلم إني أكمل دراستي، تعليمي أولا أدرس الإعدادي والثانوي وإن شاء الله أخلص الجامعة. بعد هذا أفكر إنه لأنه حاليا أنا يعني في أنا وعدة أشخاص إنه نحن نفتح منظمة، إن إحنا نكافح عن أو إحنا نرادي ظاهرة الزواج المبكر أو زواج القاصرات.